طلبت من 27 ل 31. ما بيناش فيا سي القيس. ما بيناش فيه. ما بيناش فيه والله ما بينا فيه. بغيتي نوريك. عطي راك طلعتي ليا في صحتي لا انت لا اللي معاك. فايته مزوجه مغربي ولاعب ديال الكره ومشهور، ولكن ما نقدرش نقول سميتو. فايت لعب مع المنتخب؟ لا ما عندوش كبير، بغيت من 28 للصغر. كيفاش؟ ديك 10000 اللي كنت تاخذ انت كناخذها في ساعتين انا. فاسي من فاس. ناري الفقيه ما بغيتش فيه. انا بغيت واحد انا نعطيه اي حاجة بغاها. اشوف جمال. كتبان فيك واحد الطيبة وواحد سميتو ناري راه ناري كنت شديتك ناري طالعه كتلوط على الفقيه بلا فلتر ياك. بلاتي نسد. شكرا خويا حمزة. نوضي لبسي شي تريكو، نوضي. لبس العباية. لبسي عباية يلا. يلا عط. معليش حيت درت على غفلة ما كيسحابليش غتطلعني داكشي علاش. OK OK. السلام عليكم. سلام. باغا تزوج ياك؟ سميتك؟ سميتك؟ وجدان. وجدان. شحال في عمرك؟ ما تبقايش دير هاد vidéo en pause. المرة الجاية غنفوت مرة vidéo en pause. شوف انا غادي ندير ديك ne pas déranger باش حتى واحد ما يديرونجيني صافي. يلا زيد. وجدان 24 عام، فين ساكنة؟ كازا. ولكن مقيمة في السعودية. في السعودية مزيان. كره شبعانه عمرها تما. ايوا واخا درنا العمرة ما تسترناش يا ربي تسمح ليا. زعما معرقه عمره. ولكن ما درتش زعما الحجاب وداك الشيء. ماشي مشكل، انسان مع الوقت. داك الشيء. المهم كدير العمرات بزاف. تقريبا شي غير 7 المرات. فاش في العام؟ لا انا دابا شي 6 سنين واقيلا. 6 سنين درتي فيها 7 العمرات. في كاينه في السعودية اش مدينة؟ كاينه في الرياض. الرياض مزيان. وشنو تديري في الحياة؟ انا خدامه مع راجل خالتي في العقار، شركة ديال العقار. خالتي مزوجه سعودي. راجل خالتك خدام في العقار مزيان. و فايت فيك تزوجتي؟ فايته مزوجه؟ مغربي. فايته مزوجه مغربي في المغرب نيت ولا؟ فايته مزوجه مغربي ولاعب ديال الكره ومشهور، ولكن ما نقدرش نقول سميتو. طلقنا déjà divorcé. مغربي ولاعب ديال الكره ومشهور، كيلعب في البطولة الوطنية. المهم عافاك oublié ما بغيتش نهضر عليه. المهم انا divorcée وعندي وليد دابا عمره عام. لا شكون هو هذا؟ ما نقدرش نقول سميتو. واش فايت لعب مع المنتخب؟ هو كيلعب مع الوداد. كيلعب مع الوداد؟ عافاك بغيت نسولك واش انت مزوج؟ ويلي مالك؟ مطلق. صافي ملي قلتيها بشوية باي. قولي لي هاد السيد اللي كيلعب في الوداد مازال كيلعب في الوداد؟ صراحة سعداتها بك وحق الله يعطيك الحماق عليك. الله يحفظك الله يحفظك. والله عرفتي باشوش وكتبان فيك واحد الطيبة وواحد سميتو ناري راه ناري كنت شديتك. ناري طالعه كتلوط على. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكن راك عزيز وغالي والله. لا اختي، ما شوفي، الله يرحم لك والدين، قولي لي هذا السيد اللي كنتي مزوجه به فين كان كيلعب؟ كان كيلعب في الوداد mais طردوه مؤخرا. عافاك دابا oubliez ال sujet ديالو، ما بغيتش نهضر عليه، تخلق لي شي مشكل ولا شي حاجه، خليه. واخا، وانت دابا باغا تزوجي بصح ولا باغا تفلاي؟ والله حتى باغا نتزوج. واخا، هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ ما بين 27 حتى 30. ما بين 27 حتى 30. وكيفاش بغيتي هاد السيد هذا اللي باغي؟ انا نصرف عليه، يكون غير راجل، ما بغاش فلوس، انا ما بغا حتى حاجة منه، يكون معايا غير راجل. شي غنحطو يجلس في الدار، نبقى نشوف فيه يشوف فيا، بارك عليه. ما بغيتو لا يصرف عليا، ما بغا لا فلوس لا حتى حاجه، يكون معايا راجل ولد الناس، صافي. ياك ما راجلك هو حركاس؟ ها؟ ياك ما هو حركاس؟ كيفاش حركاس؟ ماشي حركاس ديال الوداد؟ Non non non، لا. جبران. وعافاك دابا زوجني، انا ما بغاش نهضر عليه، ويلي. الحسوني. الله يسهل عليك الفقاي، زوجني وما بغيت لا فلوس لا والو، يكون معايا غير راجل فاقد. واخا، يكون ع راجل صافي. Si. واخا، عاودي اختي النداء ديالك وانا تنقلب. عاودي النداء ديالك، السمية ديالك والعمر. وجدان، كنسكن في كازا، مقيمة في السعودية، عمري 24 سنة. بغيت واحد يكون غير راجل، ما بغيت لا فلوس لا والو، أنا نعطيه، غيكون معايا غير راجل وولد الناس والدوام. راجل ولد الناس. آه. او فينكم اولاد الناس؟ الا كان شي واحد ولد الناس هنا يكتب. قالت لك هي ما باغا لا تصرف عليها لا والو، بغات تكون ع راجل. واش بغيتو؟ ما هي صارفه على راسها، هي خدامه على راسها، الله يسهل عليها. بالعكس، الا كنتي ولد الناس كتب لي غنطلعك. قولي لي، انت يكون زوين، يكون زوين. باغا زوين. يكون beau gosse، حتى لا فقت الصباح نصبح على شي وجه زوين، فهمتي؟ من حقك، من حقك. حيت انا ما مطالبه منه لا فلوس لا والو، يعني من حقي حاجة وحده، يكون beau gosse. من حقك. اللي beau gosse يقول انا beau gosse. يكون beau gosse بحال التكناوتي. لا، يكون بحالك. لا لا. لا لا. بلاتي، اللي مهتم، بلاتي، شو هذا السيد منير، طلع اخويا. اللي مهتم طلع اخويا منير. السلام عليكم. تبارك الله، التبوكيصه والناس زوينة ما شاء الله تبارك الرحمن. كي داير اخويا، بخير؟ هانيه، بخير، كلشي مزيان. الله يحفظك. شمالي انت؟ لا، وجدي. تحية للناس جهة الشرقيه، الله يعمرها من الدار. الله يحفظك. قول لي. انت مهتم بهذه السيده؟ مهتم، واه. مسح لي الكاميرا ديالك، هذه اول حاجه. واخا. الفقيه. عافاك نقول لك واحد الحاجه، I don't like. ناري، ونهبطوا قبل ما يسب. ناري، اسمح لي عافاك، ولكن الصراحة ما عجبنيش. انا هبطته قبل ما يسب، حيت ديك الطريقة باش قلتي راه غيسب. اللهم احنا ولا انا حاولت نقولها لك ب l'anglais باش ما I don't like، مالو هو ما يفهمهاش؟ راه فاهم like، like dislike، راه كاينه في اليوتيوب. طلع اخويا، نعم. واش كيبان؟ على سلامتك السي الفقيه، ولا نهار كبير هذا. واش انا زهري داير هكا؟ راني ما طلبت لا فلوس. دخل الكاميرا ديالك، الكاميرا ديالك. وانت بينا من تصوير، اش غيحل الكاميرا فقيه؟ الشربين المقمقم. وجهو بحال داك الشربين المقمقم. طلع اخويا صالح. غنموت. نشوفوا هذا السيد هذا. طلع اخويا، السلام عليكم. وعليكم السلام. بلاش لبس تريكو. مرحبا اخويا العزيز. ساكن في اسبانيا اخويا؟ ساكن في اسبانيا واه. مرحبا. ها هو تبارك الله المليح. السلام عليكم. بخير، لاباس عليك؟ الحمد لله. مهتم بهذا السيد ياك؟ ان شاء الله. هاكاك، وتفضل هضر معاه. السلام عليكم. السلام. فين كتسكني اختي؟ مقيمة في السعودية. السعوديه. شنو واش تبقاي ساكنه تمايا ولا مستعده تجي اسبانيا ولا؟ انا الحمد لله عندي les projets ديالي في كازا، نقدر نستقر حتى في المغرب، اما غير المغرب يا هنايا المغرب، غير هكا ما نقدرش نخرج شي بلاد اخرى. حيت انا ما نكذبش عليك، انا ما كرهتش زعما، حيت انا مستقر هنايا، عندي الخدمه هنايا. ايوا خويا ما غاتفاهموش كيبان ليا. داكشي اللي بان لي، ماشي مشكل. تطلع دير النداء ديالك راسك خويا، مرحبا بك. ان شاء الله. تحياتي. تعرفت فيك خويا صالح. عاودي النداء ديالك نشوفوا لك هذا الانسان. وجدان من كازا، 24 عام، مقيمة في السعودية، بغيت الزين beau gosse. بغا الزين، اخا نقلبوا عليه ان شاء الله باذن الله. شنو انت لا خسرنا فلوسنا نخسرهم على الزين، انت لا صبحت نصبح على وجه زوين. غادي تلقاي وجه الزين، عا صبري، خصك عا الصبر، عا الصبر، غادي يطلع ان شاء الله الوجه الزين. انا تبارك الله كيعاون وجوه الزينه. السلام عليكم. والسلام سي معاذ. ويا الكاميرا ديالك. كي داير بعدا؟ بخير هانيه، كلشي مزيان، الاحوال طيبه. دير واخا بعدا الكاميرا ديالك ونهضروا. لا راه عزيز. هبط، ما كاين لا راه لا ما راه وراه. الكاميرا السيد راه باغا تزوج، من راه؟ راه ونغوتو راه. السلام عليكم. مهتم بها عمر. connexion عنده ثقيله. بلاتي طلع اخويا انور. ها هو انور قال لك مهتم، تفضل اخويا انور. يا ربي السلام. السلام عليكم، انا نحل الكاميرا. خويا انت beau gosse. اي. دير الكاميرا دير اخويا. كي داير السي، لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ انت باغي تزوج؟ كتسمعني؟ باغي تزوج، ماشي طلعتي دوزو. رفقي رفقي، انا طلعت نسلم عليك، انا ما يحسش ليا الشرف. ترى من نهار عقلت عليك وانت باغي تسلم عليا، طلعتي ذاك المره سلمتي، دابا باغي تسلم. واش انا يا الحجر الاسود سلم عليا كل مره؟ الله يرضي عليك اصاحبي. واش السيده باغا تزوج تقول وقت ما طلعتي تقول نسلم عليك. طلع اخو عبد الرحيم، هو صاحبي سلم عليا. واش انا بانت لك عليا قبه؟ راه سلمتي ذاك المره. السلام عليكم. عليكم السلام. خويا مهتم اخويا ياك؟ مرحبا، صيفط لي الكاميرا سي الفقيه. انا صيفطها لك، تفضل. Activer. تفضل اخويا. السلام عليكم سي الفقيه. دير الكاميرا. بلاتي enregistrer. السلام عليكم. عليكم السلام سي الفقيه. مهتم بهاد السيده؟ باغي غير نسلم عليك سي الفقيه، اسمح لي. السلام عليكم، الله يحفظك. عليكم السلام، كي داير سي الفقيه؟ بخير؟ والله الا بخير الحمد لله. هاني كلشي مزيان؟ الله يحفظك اخويا، بارك الله. الله يحفظك الله يحفظك. قول لي مزوج؟ نسلم عليك. لا مازال مازال. واش داير، اش كدير تما في الزنقه بالليل؟ انا ها كنتركب. جوج الليل؟ واه جوج الليل اسي الفقيه، ما كاين ما يدار. كتقلب على جوا من جل؟ ها؟ علاش كتقلب دابا جوج الليل اصاحبي؟ والو كنتمشى وصافي. راه اليوم السبت، مع خارج la carte. اليوم samedi soir اسي الفقيه. مخرج la carte. ضروري. هما سكرانين وانت حاضيهم ولا؟ واش غدير؟ والله يسخر لك. الله يعاون. واخا مهتم جدا. طلع اخويا، مهتم جدا. اللي مهتم بهذه السيدة راه ساكنة في السعوديه، خدامه في، قلتي فاش خدامه؟ في العقار. خدامه في العقار وهذا الشيء اللي كاين، وباغت شي انسان تكون معقول، شي انسان يكون معقول. زوين. ها هو واقيلا ها هو. طلع اخويا حميد. حميد، اللي مهتم بها يكتب لي. لا ما كتسمعني؟ انت شحال ça va؟ عمرك؟ كلشي مزيان. ملي جيم سبيستون. والله لا شوف، والله انا fan ديالك وعزيز عندي وحق الله، طلعت نسلم عليك. الله يحفظك خويا. واخا كنبان لك baby face، راني طويله في متر 96. شحال في عمرك انت؟ انا 26 عام. 26 عام، صغير عليك اختي ياك؟ ها؟ صغير عليك، 26 عام عنده كبير. لا، ما عندوش كبير، بغيت من 28 للصغر. كيفاش؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 27 للفوق. عبد الله يقل حياك. يا ربي ادينا بالضوء، هذا هو اللي كنطلبوك اسيدي ربي، دينا ما حد البروجيكتورات ديال الرحمة محلولين والخيوط ديال الشمس ضاربه فينا. نطلعوا هذه اش بغات تقول؟ قالت بغات تعتذر. طلعي. ناري، حشومة عليك الفقيه، والله ما قصدت شي حاجه. لا، خسرتي الهضرة اختي، واسمحي اقسم لي. بالله بغيت نقول لك كبر من 27 وخرجت لي ديك الكلمه، راه اللسان ما فيه عدم، والله ما قصدت حاجه، وبالعكس انا هذاك ماشي ال niveau ديالي اصلا. صيفطي لي حوته. نصيفطها لك دابا، عطا نشحن، والله تنشحن دابا نصيفطها لك، خليك. تصيفطي وطلعي. لا، انا نصيفطها، خليني وغنصيفطها معاك وانا معاك. علاش قلتي ديك الهضرة هكاك؟ راه ما عجبنيش الحال. بلاتي نصيفط لك حوته وغنكملوا الهضره، صبر نشحن. شحال فيها الحوته؟ 2000. انت في السعودية وخدامه في العقار ومصيفطه لي حوته. اط اط. وراجلك كان لاعب في الوداد. ها هو تم الشحن، OK، ها هي، مرحبا. نعم عندك. d'accord، صافي. لا، ولكن ديك الهضرة قلتي راه ماشي مزيانه قبيله. واقسم بالله انت ما فهمتينيش، ودازو عندي الناس privé قالوا لي علاش هبطك انت، ما خلاكش تهضري، يعني ما عطيتينيش فرصة نهضر. انا والله ما قصدت فيها شي حاجه، قسما بالله. الله يحفظك، واخا، يلا ديري الكاميرا ديالك. صيفط لي كاميرا، واخا. قولي اقسم بالله ما كنتي ناوي شي حاجة خايبه. اقسم بالله، الله يرزيني في صحتي ما كنت ناوية شي حاجة خايبه، يا الله. انا غنشوف ندير التصويت، اللي بغى هاد السيدة تبقى يبتسم، اللي ما بغاش يبكي. انا نشوف الجمهور، اللي بغاها يبتسم، اللي ما بغاش يبكي. ناري، حشوم عليكم. انا الجمهور اللي قالها غنديرها. مرحبا، على راسي وعيني. دابا حتى شافت الجمهور مصوت ليها عاد قالت لك مرحبا. لا. هذاك نسولك سؤال وجاوبيني بصراحه، داك اللعاب اللي كان مزوجه به 100% ملي كنتي مزوجه به ما عمره ما ماركا شي but. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. انا باقي مو ماركي شي بيت. عاودي اختي النداء ديالك، عاودي النداء. سميتي وجدان من كازا، مقيمة في السعودية. ما بغيت لا فلوس لا والو، بغيت غير واحد beau gosse، ومن 27 ل 31. ها هو واحد ال beau gosse قال لي طلعني. الله عفوا. سماك. السلام عليكم السي الفقيه، ça va لاباس عليك؟ beau gosse اخويا. لا لا، ما beau gosse ما والو. انا بغيت نسلم عليك ونشكرك بزاف على هذا البرنامج، واللي تزوج بهذه راه خصو خلا ضربوه. وكاين شي نقول لك، دير راي اسرائيل. اش غنقول لك، علاش كاين شي مشكل؟ اسرائيل كتهضر عليا. ها لا بلاتي بلاتي. علاش كاين شي مشكل؟ لا قلت لك انت دير راي اسرائيل، شرفنا اكثر. انا داير راي اسرائيل حيتاش ما نقدرش نشرح لك، ولكن علاش ما عرفتش واش كاين شي مشكل فين، حيت داير الراي ديال بريطانيا وداير الراي ديال اسبانيا طبعا. لا ديال الراية ديال اسرائيل معاهم، انا ما عنديش مشكل اسرائيل ولا بلاد اخرى. كنقول لك علاش دايرها، شنو محل من الاعراب؟ انا قلت لك شرح ليا. حيتاش الوالد ديالي من يهودي. هاكا متشرفين. صافي متشرفين اخويا. وهادشي اللي كاين، واسمح لي بزاف. احتراماتي اخويا، لكم احترام، وحتى حنا كنقول لك احتراماتنا لك. راه شوف، اسرائيلي مسيحي مسلم حنا كنا خوت. اي واحد في الدنيا حنا كاملين خوت، ما كاينش مشكل. الله يسخر. يلا الله يعاون اخويا، الله يعاون، الله يعاون، الله يعاون. راه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. واش نحط فيلتر ولا نبقى هكا كنبان صفرا؟ مجيد، شكرا اخويا مجيد. نعم، نحط فلتر ولا نخلي غير هكا؟ لا لا، ممنوع الفلتر، ممنوع الفلتر. OK، ممنوع الفلتر. عمر، طلع اخويا عمر. السلام عليكم. ويا مهتم بهاد السيدة. والله دابا الفقيه تهبطتيني، ما عرفتش علاش هبطتيني اخويا. علاش؟ ما فهمتش اخويا، قلت لي شحال في عمرك، قلت لك انا 27، قلت لك نوريك العقد، ما طيقتينيش، ما عرفت علاش. لا السيدة انت الدريه باقا صغيرة، انت كتبان كبيرة صح. 27 و 97 شحال هي دابا؟ 27 كاين فيها وفيها، فهمتي؟ دابا انت باينة فيك بزاف ياسين، شكرا، باينة فيك 27 بزاف، فهمتي؟ والله ما عرفت اخويا. تنطلعك ودير النداء ديالك الراس، صافي؟ مرحبا، انا نتسناك اخويا. مرحبا، تحياتي تحياتي. الله يكبر بك. عاودي النداء ديالك اختي الله يرحم والديك، باش الناس اللي كيتفرجوا يسمعوا. وجدان من كازا، 24 عام، بغيت واحد يكون من 27 ل 31، ما كتهمنيش فاش خدام، ما كيهمني حتى شي حاجة، المهم يكون زوين ويكون راجل، صافي هادشي اللي بغيت. يكون زوين ويكون راجل. يا ربي. الو خويا سامعكم. سامعكم السي معاذ، انا مجوج، طلعت نسلم عليك، راك عزيز عليا، وراه عملنا الفرجة انا ومراتي، الضحك والنشر. انا مع الفقاوض الحرام باغي تتزوج. لا لا حشومه، لا لا الحرام والله لا بقات فيك. انا بغي، انا طلع عندي ذاك المرة قال لي باغي نتزوج. والله لا بقات فيك، اليوم اللي زوجنا نطلقنا. سير هبط عندها. السيدة راه تتقلب على شي انسان، بلاتي نشوفوا هذا السيد هذا. السلام عليكم خويا، الكاميرا ديالك خويا. قاسيت لي الكاميرا الفقيه. شحال في عمرك؟ 29. دير اخا وجهك. هو وجهي. السلام ريان. عليكم خويا، الكاميرا ديالك. الكاميرا؟ لا خويا، السلام عليكم. دير اخر الكاميرا ريان. انا بالنسبة للدريه باش شفت الفيديو. شوف الفقيه، نقول لك واحد الحاجة، هما كيكتبوا لك في الكومونتيرات دخل تشوف حسابها. انا كنشر فيديوهات بحال الدريه، يعني ملي غنكون انا ديال راسي، ملي غنتزوج راه نقدر نحيد التيك توك كاع، ما عنديش مشكل، فهمتي؟ نحيدو في المرة، ما نبقى نلوح لا فيديوهات لا والو. على انت اش دايرة؟ بحال اي بنت. كيفاش ياك ما كتشطحي بكيلو؟ كي اويلي لا، ماشي حتى لديك الدرجه. كيفاش؟ اش من فيديوهات فيهم وجهي عادي. قلتي ماشي حتى لديك الدرجه، اش من درجه انت فيهم؟ ما عرفتش كيفاش غنقول لك. شنو درجه ناري غتهبطني عافاك، خليني ساكته صافي. انا شوف لي غير راجل يكون beau gosse انا نعطيه. اش من درجه واصله انت؟ بحال الدرجة اللي كندوي معاك فيها صافي. واخا قولي لي انا بلا ما ندخل نشوف، قولي لي هادشي هذا غتخليه ولا غتحيدي؟ والله حتى اقسم بالله حتى منين نتزوج، حيت دابا ديال راسي كنشر فيديوهات عادي، منين نتزوج ونحيد تيك توك كامل ما عنديش مشكل، فهمتي؟ تحيديه في مره؟ والله تنحيدو الا كان راجلي beau gosse زوين جالس حدايا، بغيت بتيك توك. يا ربي. وشحال خصو يكون قلتي العمر؟ العمر يكون من 27 ل 31. من 27 ل 31. شكون اللي عنده ما بين 27 و 31؟ ومن عيش الا بغى هو يعيش معايا مثلا نخرج بحال هكا في السعوديه، في كاع دول الخليج، حيت عنده بزاف الفروع غنبقى نديبلاصا يعيش معايا. OK بغاني نستقر في المغرب نستقر في المغرب، mais باش نمشي معاه لشي بلاد اخرى لا. ياك؟ باغا اما المغرب ولا السعوديه. والمغرب غنعيشوا انا وياه معززين مكرمين، ما غيخصنا حتى شي حاجه، غنجلسوا انا وياه في الدار 24 ساعه. وفين غيسكن هو في المغرب؟ غيسكن معايا في داري bien sûr. عندك البرطمه؟ في مراكش oui. ديالك؟ si. شحال فيها مترو؟ بغيت نشوف هاد السيد. السلام عليكم. السلام عليكم. خويا الكاميرا ديالك. تبارك الله على السي فقيه، كيف سينا مرضي بخير هاني؟ الله يحفظك خويا، تحياتي. والله اطلعنا يسلموا عليك السي فقيه، وتحياتي لك من هذا المنبر هذا، والله العظيم تبارك الله عليك. اي والله. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك. تحياتي لك الفقيه. تحياتي تحياتي. واش ما بغاونيش كيطلعوا غيسلموا عليك؟ لا غيبغيوك غيبغيوك، غيطلع هذاك اللي غيبغيك. بلاتي. السلام عليكم خويا، الكاميرا ديالك. يا خويا مرحبا، ديال سي معاذ بخير هانيه؟ الله يطول عمرك خويا، بارك الله فيك. الله يبارك فيك، الله يحفظك. السلام عليكم. بخير اخويا. بخير سي معاذ، صحيحه مزيانه، كلشي بخير. الله يحفظك، بارك الله فيك. باغي هاد السيده؟ وإلا كتب الله مرحبا والف مرحبا. تعيش معها في السعودية ولا المغرب؟ لا السي فقيه، انا عايش في ايطاليا. ايوا هي الشرط ديالها هو هذا، قالت لك اما المغرب ولا السعودية. اما كاين حل واحد، كاين حل واحد، انا معول غادي نستقر ان شاء الله في المغرب. اما تلعب في الوداد، اما تلعب في الهلال السعودي. الله يسهل عليها، الله يسر لها الامور، ونتمناهم الله يجيب لها الله ما احسن. امين، الله يسهل. الله يسهل عليك انت وييسر لك الامور ويوفقك ان شاء الله. السي معاذ، راه بغيت نوصل لك واحد النداء بعدا، راه سلم عليك واحد السيد كيسكن حداك في ايطاليا، ناصر. اييه. سلم عليك بزاف بزاف بزاف، راه تحول حدايا انا لساليرنو مسكين. سلم عليه بزاف بزاف واخا ما عرفتوش. ناصر راه كانت عنده، كان في البياتزا، كان عنده داكشي ديال البيع والشراء. عرفتو، هي الله يود. سلم عليك بزاف، قال لي سلم لي عليه بزاف. سلم عليه بزاف اخويا، الله يحفظك، تحياتي. الله يكبر بك اخويا الفقيه. الله. والله ما عرفت هاد ناصر شكون هو، قسما بالله العلي العظيم، اقسم بالله راه ما عرفتوش، ولكن ملي شفتو شاف فيا دوك الشوفات بحال ملي كيشوفك شي شوفات تقول لي عرفتو. تفضل. اكتيفي. انا السي فقيه. السلام عليكم خويا، بخير؟ الله يحفظك. قول لي اسمك الله. اسماعيل. اسماعيل مهتم بهاد السيده؟ عجبك؟ انا في السعودية. فين بلاصة في السعودية؟ في الدمام. في الدمام. مزيان، الدمام مزيان مزيان. قول لي شحال في عمرك؟ 28. مزيان، بخير. هضر مع خويا تفضل. بغيت تفك مني ياك؟ هضر مع السيد، واش انت باغا تزوج ولا باغا تفلي؟ اخويا. هو السيد تبارك الله ما فيه ما خصو حتى خير، مالك؟ قول لي فاش خدام في الدمام؟ خدام في ارامكو. شنو هذاك الشيء؟ بترول ارامكو. قول لي انت فين مزوج؟ انا نوريك فاش خدام السي الفقيه، خليك معاه. عرفتي هاد الحفاره هادي ديال البترول؟ هنايا خدامه. شحال كيعطوك في الشهر؟ ايوا البركة الله ما تخطاش. البركة راه حنا عرفناها، ولكن مزيان كيخلصوك مزيان. بركة الله. شحال بالريال كتاخذ في الشهر؟ شحال بالريال؟ 10000 ريال. يعني 2.5 تقريبا. مخيرة مالك. انا ما عنديش مشكل في الخدمة، راه قلت لك. هي شوف الفلوس طالع لها في راسها، هي باغا راجل يعجبها وتعجبه وتعيش معاه في الحياة السعيدة، هذا هو اللي كاين. هادشي اللي كاين. مرحبا. هضر معاه تفضل. تقدر تستقر معايا في المغرب مثلا الا استقريت في المغرب؟ انا اصلا باغي نستقر في المغرب. هضر معاه قول السلام عليكم. السلام عليكم. Ça va؟ صافي الحمد لله، وانت؟ الحمد لله. ماني من الدار، كلشي بخير. والله انت بخير الحمد لله، انت ça va؟ Ça va الحمد لله. شنو هما الشروط ديالك وفين زعما باغا تعيشي؟ انا على حسب خدمتي كنديبلاصا في دول الخليج كاملة، يعني نقدر مثلا نمشيو للمغرب، تقدر عاوتاني فهمتي، نبقى نمشيو للمغرب تجيو هنايا، انا ما عنديش مشكل تبقى تجي معايا، يعني سافرت اكيد راجلي غيسافر معايا، فهمتي؟ الله يحفظك خالي، شكرا. شحال من عام وانت في السعودية؟ ماشي بزاف، عامين دام. عامين. نقول لك واحد الحاجة، داك الراتب اللي قلتي عسكري في السعودية وما كيشدوش، باش نكونوا عسكري راه انت عارف عسكري حدوا الراتب ديالو 8000 ريال، يطير ينزل 8000 ريال، يعني انا فاش قلتي ديك 10000 انا ما باغيش فلوس. عصام الله عسكري ما باغيش فلوس، انا مني قلتي 10000 ما همنيش الفلوس. واش هو اللي ملاقي ولا انا؟ عصام شكرا خويا، الله يحفظك خويا عصام. لا هو خدامين معانا. تحول اخويا، تحول وهضر معنا. واش كيكذب ولا شنو؟ حيت الصراحة فتي الراتب هذا اللي قال ديال 10000 ريال وعسكري ومواطن ماشي مقيم وكيقبض 8000 ريال في الشهر، يعني كيكذب علينا. انا ما عنديش مشكل، دابا هو كيسحب له زعما غيطمعني بديك 10000، هذيك 10000 اللي كتاخذ انت كناخذها في ساعتين انا. عصام انا والله ما تنطمعك ولا شي حاجة، علاش نطمعك؟ دابا اسمع السيدة، على رزقك. اسمعني، السيدة هي ما همهاش الفلوس، هي الفلوس عندها الفلوس، عندها هي الله يسهل عليها، رزقها تبارك الله، عندها الحمد لله ال compte عندها X اللهم يسهل XXXL، انت ما تخممش الحمد لله. هي السيدة هو باغا راجل يعجبها، صافي هادشي اللي باغا، ما بغاش تطمع فيك ولا شي حاجة، هادشي اللي كاين. منين اصلك؟ انا اصلي شريف دريسي. كيفاش شريف دريسي؟ هادشي فيه الشرفة. شريف دريسي. واش فاسي؟ شريف دريسي والوالدة شريفه علويه. واش فاسي خويا؟ فاسي من فاس. ناري الفقيه ما بغيتش فاسي. الله يسهل عليك. الله يحفظك السي الفقيه. ما الفاس الله يعمر لهم الدار، كنموت عليهم انا فاس، الصماء والاداب والتاويل والهضره المعبوغه. الله يكبر بك السي الفقيه. ماشي كنكرههم ولكن ما بغيتش نتزوج فاسي. علاش ما الفاسي؟ فاسي وهز راسي. لا تحية للناس د فاس، وانا كنمشي لفاس، mais ما بغيتش نتزوج فاسي والله، ماشي كنكرههم ولا شي حاجة، بالعكس. من حقك، كل واحد الصراحة راه خصو اصلا الزواج خصك مع من ترتاح، الا ما ترتاحش ما كاين شيء. هو نهار حلينا عينينا سمعنا قالوا راه فاس حكم العالم، صافي حتى حنا خصنا نقولوا فاس حكم العالم باش ما تمشيش عكس التيار، خصك تقولها. حنا عارفين بان ترامب حكم العالم بالصواب والاداب والحمد لله، اللهم لك الحمد. حاكمين العالم باش نكونوا التراث وداك الشيء. التراث ما نهضروش عليه، راه اقدم مدينة طبيعة الحال. الحمد لله. خويا تطلع دير النداء لراسك اخويا، السيدة راه بان ليا ما غتفهمش تا وياها. مرحبا السي. الله يسهل عليك اخويا، الله يعاونك. الله يحفظك. عاودي ديري النداء ديالك، عاودي. وجدان من كازا. راه الحوته ديالك قربت تسالي الصلاحية ديالها. وجدان من كازا، زيد. 24 عام، ما بغيت. وانت راه ما كتولدش، راه ما كتولدش. زيدي. ما بغيت لا فلوس لا والو، بغيت غير واحد يكون زوين كشكل، ماشي زوين بزاف وماشي يعني وسط، حيت راه الزين لا زين الفعل، ياك؟ يعني العمر، قولي العمر ما بين وبين؟ ما بين 27 ل 31، يكون شكلا مقبول، يعني بحال الدري اللي طلع دابا زوين، غير انا ما فاس ما عرفتش. وفاس سمعتيها حتى الاخر زعما؟ لا وانا والله حتى sérieux قسما بالله. واخا. شحال قلتي العمر؟ ما بين 27 ل 31. ما بين 27 عام 31. ماجد، شكرا خويا ماجد. واخا طلع اخويا، طلعني، نطلعوا هذا السيد قال ساكن في البحرين. هذا ديال البحرين ياك؟ الرايد البحرين ولا قطر؟ السلام عليكم. انا السي الفقيه. خويا في البحرين ولا قطر؟ بحرين. مسح الكاميرا ديالك. مرحبا. السلام عليكم. ياك ما سكران؟ لا لا والله ما سكران، خاطينا بهذا الشيء السي الفقيه. ورا اليوم السبت، هذا هو السؤال اللي خصنا نسولو اول ما نسولك. لا لا هناك، لا لا هنا كيسكروا الجمعة والخميس. ثم يديروا بالجنة. ايوا واش كي داير السي معاذ؟ هانيه بخير. يسكروا الجمعة هذا وصافي، ما عندهم ما يديروا بشي جنة صافي. اي والله ديما خلق. واخا قول لي، مهتم بهاد السيدة؟ مهتم بها اخويا فقيه. انت منين في المغرب؟ انا تازي. تازي، واخا. وهاد السيدة انا مع المعقول. مرحبا. وكي كانت ناوية المعقول مرحبا. كدير فيه؟ كي كدير فيه؟ راه طالع كيهضر، هضري معاه تفهمني وباش تفهمني. اش نفهمك؟ non بغيتي فهمتك. سلام خويا، ça va؟ لا ميرسي، بخير هانيه، كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله. الله يحفظك. شنو هما الشروط ديالك؟ شنو باغا من هاد الحياة؟ الشروط ديالي يكون واحد زوين صافي، ويكون راجل. حنا رجال باش ما جيتي مرحبا. لا الزين في القلب ويكون حتى في الوجه. خويا تحول تما ما كتبانش مزيان، l'éclairage ما عندكش مزيان. شي بلاصة فيها الضوء. ها طلع التليفون هاكا هاكاك. مزيان. ما في ما يتعين مالك. ما قلت والو انا. ولا هضري معاك. سلام. سلام. انا قلت لك يعني بغيت شي زوين كشكل صافي، ويكون معايا راجل. مرحبا اختي. انت زوين. كل شوف حتى واحد ما كيقول لك انا زوين. زين في القلب السي صغير. قول لراسك انت زوين ولا ماشي زوين؟ زوين الحمد لله الحمد لله. شوف الصورة ديال الله كما بغى يكون بنادم يقبلها، فهمتيني؟ الزين دابا كل واحد كيفاش دابا الصورة ديال الله خليها في الثقة. حنا كل واحد الزين كيفاش كيشوف هذا الزين، يعني الزين كل واحد على حسب النظرة ديالو. vrai. عابر سبيل الحوته صيفطها للمول live، ماشي صيفطها لهاد السيدة. على الحوته صيفطات ليا رديتيها ليها. اش هاد المنكر هذا؟ عادي، بغيتي نصيفطها لك نصيفطها لك. رديها، وشنو انا كتصاوري معايا ولا؟ يلا عافاك، ما j'aime pas انا نصيفطها لك. هضري معايا. ما عجبنيش الفقيه. الله يسهل عليك. الله يسخر لك اخويا. بلاتي انا نصيفط لك الحوته. ردي الحوته هنا عاد هبطي في حالك. وعلاش غتهبطني؟ صافي ردي الحوته هنا. ما زوجتني ما والو بغيتي تهبطني. صافي ياك بغيتي ناري شتي ها هو لسانك زرقات منه. ها حطي الحوته وهبطي بحالك. ناري حشومه عليك، علاش تهبطني؟ عاودي النداء ديالك، عاودي النداء ديالك، عاودي النداء. وجدان من كازا 24، مقيمة في السعودية. بغيت واحد ما بغيت لا فلوس لا والو، يكون زوين كشكل ما بين وبين وصافي، ما كنطلبش شي حاجة اللي بزاف. والخدمة انا ما عنديش مشكل، ولو يجلس حدايا 24 ساعة نبقى نشوف فيه عادي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا فين ساكن؟ ساكن في قطر. دير الكاميرا ديالك. خويا هادي راه القزيبه ديالها باينة في الفيديوهات. اللهم صل على نبيك. اللي مهتم بهاد السيدة، العمر ديالها شحال خصو يكون العمر ديالو؟ من 27 ل 31. من 27 ل 31. من 27 ل 31. يلا شكون اللي مهتم بها؟ وما نخرجش برا المغرب، هو اللي بقى يديبلاصا معايا. كيفاش؟ يعني بحال هكا في الخدمة ديالي هو اللي يخرج معايا، نبقى نديبلاصا في الخدمة مثلا الا عاودت رجعت هنا ولا شي حاجة، اما باش نمشي معاه هو لشي بلاد اخرى لا. سماكم. هبط هذيك الخامجه، هبطها. لا احترم. وسخة. هبطها صاحبي. لا احترم. ولا تاكل واحد. الرجال كي دايرين طلعوا كذا. لا انت راسك كتفراني به. لا احترام اصاحبي واجب. حشومه تقول ديك الهضرة صاحبي. احترموا اصاحبي الناس اصاحبي شوية. علاش تقول هاد الهضرة هادي؟ علاش اصاحبي؟ راكم اصاحبي فيكم هذا صاحبي هاد الهجوم اصاحبي. حشومه اصاحبي. السيدة الا كانت هي خايبة حنا نتعاملوا معاها مزيان باش تزيد مزيان. ما تقول لها الخامجه والاخر يقول لها الخامجه والاخر يقول لها الخامجه. وفينكم المسلمين؟ هذه اخلاق المسلمين؟ هذه اخلاق واحد مسلم؟ حشومه صاحبي. واش النبي عليه الصلاة والسلام كان كيتعامل مع الناس هكاك؟ ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. انسان الله كيعفو، الله كيصلح. حشومه، عيب هادشي اللي كديروا فيه، والله الا عيب. انا ما كنبغيش شي واحد يطيح بالاخر واخا يكون كيف ما كان. يكفي اننا كلنا مذنبون والله كيغفر لينا. حشومه صاحبي. طلع اخويا حمزة. انا رجعت لك الحوته ديالك باش ما يبقاش فيك الحال. لينا ما شفت والو. والله حتى صيفطتها. صافي دابا شوف، بغيتي دوزي عليا الدكاكه، سيري الله يسخر لك الامور. ال cancer هي وحده طالعه هنا، انا اللي صيفطتها غير دابا. صيفطات شي حاجة ما بان لياش. اقسم بالله الا كانت كطلع لك شكون صيفطها، انا اللي مصيفطها غير دابا. واخا طلع اخويا. هما قالوا لك oui، والله حتى صيفطتها. السلام عليكم. هذا ما عندك فيما تقولي. عجبك؟ ها؟ ما عجبك والفقيه اطلع مع شحال من واحد ما عجبهاش هي بغيت. عجبك؟ ولكن كبير. non كبير. عندي 27 عام انا. 27 عام؟ لا 28 عام. علاش؟ انا نوريك la carte كاع. لا ما توريش la carte، ممنوع توري la carte، ممنوع ممنوع اخويا. توري la carte الاول. زيد 97 شهر 3 عندي 28 ونص بالضبط. بغيتي راجل راه هو راجل زوين ما فيه ما يتعيب. اش بغيتي؟ واش باغا ولا ما باغا؟ الراجل اللي باغا هي راه ما كاينش. سير اختي قلبي عليه في جوجل، اختي قلبي عليه في جوجل وبداي تكتبي و traduction وقولي داكشي اللي بغيتي، جوجل غيخرجوا لك. انا راه ما كاينش، اما نتصاع كنطلعو ما كاينش. الرجال هنا على قد الحال، الدراري اللي باغيين يتزوجوا فهمتي، ماشي شي دري اللي الخيال صعيب باش غادي نلقاو. واش خاصك كلب بالسلسلة ولا؟ لا دابا فهمني، انا بغيت واحد انا نعطيه اي حاجة بغاها. شوف انا باش نصلح لك واحد القضية باش تعرفي دابا، باش تعرفي واحد القضية نقولها لك وقدام هاد الناس اللي كيتفرجوا. الراجل اللي راجل ما تخسرش الهضرة. لا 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 ما نخسرش الهضرة. شوف انا من عائلة متدينه والوالد ديالي حاج والام ديالي منقبة. مرحبا تفضل. الراجل اللي راجل راه ما كيبغي من المراة حتى حاجة، باش تعرفي هذه اول حاجة، ما يبغيكش تعطيه فهمتي. انا بالنسبة ليا كراجل واخا تقول لي نعطيك ما غنبغيكش تعطيني، هذه اول حاجة فهمتي. ثاني حاجة الراجل اش كيبغي من المراة؟ كيبغي المراة اللي تسنط ليه، توقف معاه في الحوايج اللي مهمة بالنسبة ليه، تهلا ليه في والديه، تهلا فيه هو. هذا هادشي علاش كيتزوج بنادم، باش واحد كيكمل الاخر. هادشي اللي كاين. اما باش غتعطيني انا ولا انا غادي نعطي اصلا، الراجل هو من الواجب عليك، هو من الواجب عليه يعطيك، يعني ما غيتسناكش كاع انت تعطيه. هادشي اللي كنعرف انا كواحد راجل. ايوا انا راه من حقي، مادام غنعطي غيكون غنطلعوا الفوق وهذا من حقي يكون عندي شروط. غنطلعي الفوق. ولكن انا اللي كنحس دابا، انا وانا ما عندي حتى شي شرط اللي كبير. طلع واحد الدري، طلعي الفوق ما معطلش. شوفي طلع واحد الدري من قطر وطلع واحد الدري من السعودية، وما شاء الله دراري اللي زوينين يعني، و jeunes des jeunes، وما عرفتش انا انت الراجل اللي بغيتي كيفاش بغيتي يكون فهمتي. شرحي هذا الراجل. يعني بغينا دابا نعرفوها قدام هاد الناس، واش المشكل حنا في هذوك الدراري اللي طلعوا كاملين ولا فيك انت؟ علاش المشكل فيا انا؟ دابا انت طلع الراجل الاول وطلع الثاني وطلع الثالث، ياك؟ وقيلا انا كاع هو الرابع، وانت قلتي حتى واحد فيهم ما عجبك. دابا قلنا انت هاد الزين اللي بغيتي كيفاش داير؟ طلبت غير يكون زوين كشكل صافي، طلبت الشكل ما طلبتش حاجة. عندك بالنسبة اختي الزوينة، اختي الزوينة، الزين راه في القلب راه ماشي في الوجه، فهمتي؟ راه كون جينا حنا على الزين راه الراجل تا هو غيمشي في الشنيف ونفخ نانف وفي حناكو، فهمتي؟ ولكن الراجل هو دراعو، هو قلبه، هو الراجل. هادشي اللي كنعرف انا، وهادشي علاش رباونا والدينا، فهمتي؟ انا ما يبقاش فيا الحال حيتاش زعما كاين انا قلتي لا، ولا حيتاش قلتي الدراري الاخرين لا، والله ما يبقى فيا الحال، فهمتي؟ انا يبقى فيا الحال علاش؟ حيت كنشوف انا دريات كيفاش كيتصرفوا مع الرجال، هادشي اللي غيبقى فيا. واخا شكرا اخويا، ناخذوا واحد السيد اخر، ماشي مشكل. معاذ السلام عليكم. اسي اخويا عباد الله، واش بغيت تقول اخويا؟ هو اللي كان طالع قبيلة. عندي بالسبان، طلعتو انا حيت قال لي شنو مالك؟ دخلوا عندي بالسبان وما عرفتش، ما فهمت والو. شنو نقول لك، الاف الرسائل. علاش مالك اش قالوا؟ ما عرفتش، انت صهيوني، انت هادي، انت هادي، ما عرفتش فين كاين المشكل. ما انا طلعت عادي قلت كلمة وهبط. صهيوني ولا اسرائيلي ولا مجوسي ولا اللاديني ولا سواء. ما عرفتش انا دابا هذا هو المشكل، يعني ما كاين حتى شي مشكل. هو المشكل عندهم، انت انسان تحترم كسائر الناس كاملين، مالك؟ اللي عنده شي مشكل مع اسرائيل يمشي للحكومات ديالهم يهضر معاهم. انا كنبقى انسان يعني ما. انت طلعتي عندنا هنا احترمتينا، الله يسهل عليك، هذا هو اللي كاين. اي باش يوصل الانسان للتهديد حشومه. ما اللي يهددك screeni وصيفط بو للحبس. داكشي اللي غندير، داكشي اللي غندير، فهمتيني؟ كاين screen، كاين القانون، صيفط بو للحبس من عندي. تاك اخويا معاذ، شكرا. هذا هو اللي كاين، واحتراماتي لك اخويا، الله يسهل عليك. شكرا، thank you. الله يعاونك خويا، بسلامه. اش هاد البساله هادي؟ السيد طالع هنايا سوقك فيه يكون صهيوني ولا يهودي ولا اسرائيلي ولا مجوسي ولا لاديني ولا انا ما قلتش لك هادشي، انا قلت لك ما كنهضرش معاك انت ما كتنقزي حتى تيماك. راه كنهضروا مع الناس اللي يدخلوا عنده كيتهجموا عليه، ماكم عندكم شغل، دبر راسو راه حياته هذيك، راه ربي قالك لكم دينكم ولي دين. ماكم اصاحبي كتبقاو تدخلوا وتنقزوا بلا شورط. مهتم بها، طلع اخويا. اللي مهتم بهذه السيدة السلام عليكم سي الفقيه. خويا دير الكاميرا ديالك. مرحبا. انا سي الفقيه كنت ناعس. مسح اخو الكاميرا ديالك. مرحبا. شحال في عمرك؟ انا في عمري زيد 89، ما كتبانش فيا، عندي 36 عام. انا الفقيه طلبت من 27 ل 31. ما بيناش فيا سي الفقيه. ما بيناش فيه. ما بيناش فيه والله، ما بينا فيه. بغيتي نوريك. عطي راك طلعتي ليا في صحتي، لا انت لا اللي معاك.